يا زين هالبيت ويا زين راعيه، ما شاء الله تبارك الرحمن. مرحبا يا ابو المها. الله يبقيك. الحمد لله على السلامة وما ترى باس. الله يسلمك من كل مكروه. طيب طيب غيره. بيض الله وجهك يا ابو ربيع. والله الشغلة الطيبة ابو ربيع، ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يحييك. الله يبقيك. وش علومك يا سعيد فوزان؟ لا اموري زينة بشرك. والله انك ناحف وحالك شاين. والله تبى الصحيح. غير الحمد لله على السلامة، طهور طهور ان شاء الله يا ابو المها. هذا المسلمين اللي تاكل لحمهم كل ليل. والله اني ما انت، والله انك ما انت براعي سب. والله ما اني براعي سب. انت ما انت مثل مخلد وبا خطيب، مخلد وبا خطيب يعجلدون في الناس، انت لا بس تفتش نوب، انت بينك وبين فلان شيء، ما غير تفعل سوالف مالك فيها لزوم. والله احيانا تجيب لي السبه طشه وخليه. ايه قوم افرق تعلم الحركات هذه عندي هنا. العيال الحين يسبون واجد عندك؟ اي يجلدون مخلد وبا خطيب. إيه؟ ما يخلون احد في حاله، لو تقوم من عندهم جلدوك. وغازل انت بس تنغش تنبش الجروح، انت بينك وبين فلان شيء، شفتك ما هرجت في المجلس، بس كذا مالك ومالها ولا من حسن نيه. اي والله غازي مطيري ما يدور حد ولا بيوم، ما حد اصلا يشوف المشكلة قدامه ويمشي يتركها. وبندر لا ابو حشر لا ما يدورها، بس يقول وش فيكم يا رجال؟ استنعوا مالكم في بعض لزوم. وابو ذيب عبد القادر. ابو ذيب عبد القادر انت ابن امك وابوك اهرج فيه، حساس مرة مثل ابو ذيب. ليش تتكلم فيني؟ وش قلت لك انا؟ وش جاك مني؟ يعطيك لين تقول ابن حلال خلاص ما عاد بهاجم فيك، فارقني مع السلامة. وانت انا مثله نفس الشيء. قل لي اي شيء بس لا تهرج يا اخوي. ليش الملعنه هذه منين جايتك؟ استغفر الله العلي. تبى الصحيح؟ انت الحين اشوى نشوى من اول خابرك. خل سمعنا بدقيقنا يا ابو المها، فكنا من شر. الله لا يوفقهم اللي بعدوني عنا. لكن تبى الصحيح يا ابو ربيع، علي الحرام عندك. تبى الصحيح ان نقدرك بالحيل، تكفى لا تعدينا ترى الشر عدو. الله يجزاك خير. تبى الحين عندك في عشاء، في قهوة، في انا خاب عندنا الرجيل عازمين الرجيل مشينا لهم، خل القهاوي والعشيات تدورها، بعدين العشيات والقهاوي لا تقدم ولا توخر، انت قيمتك هنا في صدر الرجال ولا صدر الشخص اللي قدامك وش تكون؟ ولا العشاء والغداء الحين احنا يا رب لك الحمد كل يقدر يعشي ويغدي. عز الله صار. ما يقدر في العشاء والغداء الا اللي ما تحت خد خد، ولا البقية كلهم يعشون ويغدون. ها مش انا ما دام ما في عشاء وغدا مش انا. بسم الله.